شو عقيد؟ شافك مو على بعضك. أنو لك أبو رشيد، أنو مشتاق للحارة وأهل الحارة. دهبان أنو. عقيد وصل صبحي. شو هالحكي؟ لسه امبارح كان هون، شو جابه هلا؟ العوافي ابو يوسف. علينا بضاي. لكن جوا؟ ايه جوا، تفضل. لا خير لك صبحي، خير، شو جابك؟ السلام عليكم عقيد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خليني القط نفسي وبعدين بحكي لك كل شيء. هاتوا مي يا رجال. تعال. راس خروف وعم يشرشر الدم منه. مين هالمقوص اللي عامل هالعملة؟ ما بعرف يا مو، ما بعرف. شو هالعملة هي؟ الله لا يوفقه بجاه سيدنا محمد. وشو قصده بهالعملة أخي عصام؟ قصده كبير، بده يعلم علينا. الله لا يوفقه على العملة. ما حدا شافه من الحارة؟ أبو فارس الحارس وينه؟ ما حدا شافه بالحارة، حتى أبو فارس. طيب ليكون حدا من الحارة؟ لا يا شو من الحارة؟ نحن ما لنا عدوين بالحارة الخيرية. شو عرفك امي؟ شو عرفك؟ الله يحطيني فيه بس. شو؟ راس خروف؟ شو هالحكي لك صبحي؟ ايه والله يا عقيد هذا اللي صار، والحارة قايمة قاعدة. حدا من الحارة صار له شيء؟ أخي صار له شيء؟ لا لا اطمن، الكل بخير. أكيد لعب أولادك. وأنت الصادق أخي أبو حازم، هذا مرسال وفي وراه ملعوب وأذى. مرسال. ايه عطيته طعم الدم تستحي العين، كيف بدنا نسترد؟ ابو زيدان راس ماله. سلام لله. السلام عليكم. السلام. لا لا لا. شو هذا اللي عامله الناس؟ مو عيب عليكم تحضروا بظافر بنص الحارة؟ تخلي اللي يسوى ما يسوى يشرشحوه؟ الله يسامحك، هلا نحن ما بنسوى؟ والله عرفت حالك بحالك، شحك، عين الله حولك وحواليك. وانت بلا صغرى، ليش كثير محمول على ابو صافي؟ توزن كلامك احسن ما ربي فيك الحارة ولا اجدع. ايوه اجدع. شوف لك عقيد، لازم تعرف كثير منيح انه زتبتي معك هي نوع من الذكاء، فاوعك اوعك تخليني استعمل معك ذكائي، وقتها بتعرف قديش انت اجدب. تعال اورجيك. روق روق. عالنمس اللي ما بتسوى فلس زيك يوم، وحياة الخالق ماني فارقك يا معتز. امشي امشي نمس امشي. امشي. السلام عليكم عمي. أهلين معتز، شلونك؟ أنا اليوم كنت ناوي أروح لعندكم على البيت بارك لأبوك بالعمرة. علي الحلال إنك صاحب واجب حكيم، بس أبي عاوزك ضروري ضروري. خير شو في؟ والله ما بعرف، قال بده إياك على حالك. إيه شو عليه؟ بس لكمل لبسي. خذ راحتك حكيم. شرف عمي شرف. خير يعني؟ خيرية شباب. شو بقى خيرية؟ أبي شو قال؟ أبي أنا اللي عم أسألك، ليش مزعلها شباب؟ يعني ما بتزبط معي، أنت بتعرفني وبتعرف طبعي كثير منيح، هذا اللت والعجن تبع النسوان ما بزبط معي. والله ما بيزبط معك؟ شايف ما ظابط معك مع جديدة والله. لا يا أبي شو هيك؟ لا هيك و60 هيك. ولك هي أم ابنك. بتعرف شو يعني أم ابنك؟ بعرف يا أبي والله بعرف، بس يعني على الطلعة والنازلة ناق يا أبي، ناق ناق ناق، والله أنا مو هيك، ما فيني أتحمل. ما فيني أتحمل ما هيك. لك أبي الله يرضى عليك، بدي أعطي إذن لوحدي، بدي أعطي إذن لغيرك. يا أبي أنا ما غلطان. ما بتكون رجال إذا ما شفت غلطك، لا تنح. هي مو طايقة شيء هون يا أبي، مو طايقة شيء. هي طايقة كل شيء إلا حالها. ولك أنت مخليها مو طايقة حالها، لا هون ولا هنيك. يخرب بيتك من حالك، لا حط حالك محلها. لك صبح ومسا مشاكل. العمى والله مثيرة، لا معاملة مثل العالم والناس، ولا اخذ وعطا، ولا قضي على الاكل ولا على الشرب ولا على شيء. لك فوق اعطيها فهي. هي حكت لك الحكي؟ هي ما حكت شيء، شع قدامك. لحشة حجر بتصير عندنا. روح روح سلام. ماشي ماشي، مثل ما بدك بصير، امرك لنشوف. مو لتشوف، شوف لا بكره، بكره من عندها لبكرة بتصبح عند منا هنيك. لا تستسمحها، كلمة واحدة بس بتقلها. شرفي لبيتك ومطرحك. لوين؟ لبيتك ومطرحك. فوت انت وياها لهون، اقعد انت وياها بهالمخدع تبعكم، واقعد اشلي انت وياها قد ما بدك، خذ واعطي قد ما بدك، اختلفوا قد ما بدك، تفاهموا قد ما بدك. انت وياها بينك وبينها الله، ما في غيره. شوف لك مشاكل لا تخليها تطلع لبرا. انت عندك حرمتين، كل وحده عندها سرها. مشاكل طلعت برات البيت هاي بصير صعب ترجع، ما بترجع انك بتكبر، بضل في باب يحملها لترجع. فهمت علي؟ يحطها براسك. فهمتك فهمتك، امرك. هو بعظمة لسانه اللي هالحكي. هلا هو هيك قال لك؟ شبنا لخاطر كرمال الله فتي. ابو جودة قال لي انه معتز طالب منه ما يتدخل بنوب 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 مشاكل الحارة، وخص نص مشكلة الحرامي. برجع بعيد سؤالي، هو هيك قال لك؟ شو بنا لخاطر؟ شو عم بتبلع الزلمة انا؟ ما هيك قصدت ابو حسن، ما هيك قصدت انا. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم جود. خليك على خاطر، تسلم واجبك. على راسي، تفضل يا اهلا وسهلا. شو خير يا جماعة، اصواتكم طالعة لبرا، شو قصة ابو جودة؟ كأني سمعت كلمة ابو جودة. اخي من الاخير، انا اليوم كنت عند ابو جودة، قال انت قايل له ما يتدخل بالحارة وخص نص مشكلة الحرامي. لا هذا الكلام مو صحيح، مو صحيح منه. انا قلت له لابو جودة لا تتدخل بمشاكل الحارة، بس ما قلت له ما تمسك الحرامي. ابو جودة واحد كذاب وملوفة وكلياتنا بنعرفه، ما هيك بشير؟ ايوه، شو بدنا نعمل مع الحرامي عقيد؟ والله ما بعرف لك ظافر، ما بعرف. انت بتقدر تمسكه للحرامي؟ بالاذن يا جماعة. الله معه حسان. تكة تكة بشير، بدي احكي معك كلمتين صغير. صغير؟ خير ابو جود. جميلة غلطت بحقك، أنا بعرف هالشيء. استغفر الله العظيم. أنا هلا رجعتها لعند منك على البيت، معلش سامحها، سامحها بتضل كبير لك. ماشي. هي ما عاد بدها، قال لأنه أنت السبب. أنا السبب؟ إيه، قال أنت طفشتيها من البيت. يو شو هالحكي هاد؟ الله يسامحك يا مطيعة. مو أنا عم بحكوا، أهل الحارة عم يحكوا. لك سارة، شو في بينك وبينها؟ والله العظيم ما في شيء، تخانقت هي وابن عمي، حاولت راضيها ما رضيت، حملت حالها وراحت. يعني ما في شيء بينك وبينها؟ والله العظيم ما في شيء. نحن ما عندنا شعور يا أبي، ما عندنا رأي بهذا البيت. لك أبو العز، أنت مسؤول مني ولا أنا مسؤول منك؟ أو لا؟ مو القصد يا أبي، مو القصد، بس مرته لأب بدر. مرت أب بدر ولا غيرها هي خدمة يا أبي، بعدين بتفهمها. بعدين عندك كلمة حلوة بالقصة، تفضل سمعني، ما عندك إنسان بتضبه وبتخرس. كلمة حلوة يا أبي؟ بدك يعني أقول لك كلمة حلوة وأنت جايب مصيبة جديدة لأمي؟ شو لا؟ ولا شيء يا أبي، عن إذنك.